لإمتى؟ لإمتى أنا بدي تضل كل بلاوي ومصايبي من تحت راس عكاش؟ لإمتى؟ لك يا أبي، هو كمان فاروق الله يصلحه فات ببعضه، تلبك قدام الكولونيل، بين إنه بيعرف شيء. يا أبي هلا نحن لو قلنا له للكولونيل إنه عكاش وراها للقصة، إيه ما كانوا أخذوه لفاروق؟ خالد عيب لك أبي، عيب عيب تخلي بابن بلدك وابن حارتك مشان الفرنساوي، عيب. بس يا أبي معلش، أنت أكثر واحد بتعرف قديش حاولنا معه العكاش، عملنا له رجلين من قصب، إنه يتغير؟ لا والله ما رح يتغير، لك ما في خواص منه بنوب بنوب. أنا اللي بعرف لك أبي، أنا اللي بعرف. خاتون يا أبي، خاتون، خالد، الحكيمة أوام أوام رقد. خاتون تقبريني. سلامة قلبك يا أبي، إن شاء الله سلامة قلبك. إيه يا حبيبي، إن شاء الله سلامتك يا أبي، سلامتك سلامتك. يلا.